ضع زيت الزيتون مع القرنفل في فتحة الشرج لمدة 10 دقائق يوميا قبل النوم. سيجعلك كالحصان حتى لو كان عمرك 70 عاما. ولدينا لك بشرى سارة إذا كنت تعاني من هذه الأمراض، وهي التهاب وتضخم البروستاتا ومرض السكري بالأخص من النوع الثاني، والتهابات الكبد ومشكلات في المعدة وأمراض القلب والشرايين. وإذا كنت تعاني من الوزن الزائد والسمنة المفرطة وارتفاع مستمر في ضغط الدم وأيضا زيادة في مستوى الكوليسترول، أو تعاني من التهابات المفاصل أو هشاشة العظام ومشكلة ديدان البطن المزعجة، فشاهد هذا الفيديو للنهاية لتتعرف على حل وعلاج لجميع هذه الأمراض. ولكن قبل أن نبدأ، وفضلا وليس أمرا، صلي على الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم وادعمنا بإعجاب لنستمر بتقديم كل ما هو جديد ومفيد. وإذا كنت قد تناولت زيت الزيتون أو القرنفل ولو لمرة، نرجو منك أن توقف الفيديو للحظة وتدعمنا بإعجاب واشتراك في القناة، وتقوم بتفعيل زر الجرس لنعرف عدد الأشخاص المهتمين بهذه النوعية من الفيديوهات. مرحبا بكم من جديد. وضع مسمار من القرنفل مخلوط بزيت الزيتون قد يظن الكثير من الرجال والنساء أنه أمر صعب، ولكنه كنز من الفوائد الصحية للجسم، فهو يعمل على علاج التهاب وتضخم البروستاتا ومخفض لمستوى السكر في الدم، ويساعد في علاج دهون الكبد، ويعمل على تطهير الجسم وقتل الميكروبات والفيروسات، وينظف القولون ويقتل الديدان فورا. بالتالي فأنت حينها ستنعم بصحة أفضل. وتؤكد معظم الدراسات الطبية أن وجود ديدان البطن في المقام الأول هي التي تسبب خلل في الجهاز الهضمي وتجلب له الكثير من المشكلات الصحية. وديدان البطن هي عبارة عن مجموعة من الديدان التي تستوطن في أمعاء الإنسان. عندما تستوطن تسبب العديد من الأمراض، وقد تصل هذه الأمراض مرحلة خطيرة كتليف الكبد والإصابة بسرطان البروستاتا. هل تعلم أن بعض أنواع الديدان الخطيرة تستطيع أن تنمو وتتكاثر في أمعائك دون أن تشعر؟ وديدان البطن بالمناسبة معدية، ويمكن أن تنتقل من شخص إلى شخص آخر في حالة تعرضه لبراز الشخص المصاب. وكما يمكن أن يصاب الإنسان بديدان البطن أيضا من خلال تناوله لطعام ملوث. ومن أشهر أنواع ديدان البطن الخطيرة الديدان الشريطية والديدان الدبوسية وديدان الإسكارس. وهذه الديدان تستوطن في أمعائك دون أن تتسبب في أي أعراض في بداية الأمر، ولكنها في لحظة من اللحظات تجلب لك أعراضا مؤلمة للغاية، مثل الشعور بألم شديد في منطقة البطن وظهور الكثير من المشكلات في الجهاز الهضمي. وتعد من أبرز علامات وجود تلك الديدان في جسمك هي الإصابة بالإسهال المستمر، وفي بعض الأحيان بالإمساك الشديد، وتجعلك تشعر بالرغبة في القيء بشكل مستمر، وأيضا الشعور بالانتفاخ بعد تناول أي وجبة بسيطة. كما يصاحب هذه الأعراض الشعور بألم وحكة في منطقة فتحة الشرج، إلى جانب الشعور بعدم الراحة والتعب المستمر والإرهاق والخمول. وكما يمكن أن ترى تلك الديدان في البراز في حالة الإصابة بالديدان الدبوسية، إضافة إلى أنك تلاحظ خسارة الوزن دون مبرر. والآن السؤال المهم: ما هو العلاج الطبيعي لديدان البطن؟ إنها حركة بسيطة بمسمار من القرنفل مخلوط بزيت الزيتون. يظنها الرجال والنساء أمرا صعبا، لكنها تضمن لك نظافة تامة لمنطقة القولون وتعمل على قتل الديدان فورا. سنتحدث معكم الآن إلى مسارين علاجيين مهمين جدا. أولا هو خليط القرنفل وزيت الزيتون. وحينما نقوم بمزج ملعقتين من القرنفل المطحون وخلطهم بفنجان من زيت الزيتون وكوب ماء ساخن وملعقة عسل نحل، وتناول هذا المزيج، والأفضل أن يكون ذلك قبل النوم ب60 دقيقة. والهدف هو إيصال مزيج زيت الزيتون والقرنفل كامل إلى الأمعاء. ومن المعروف أن الأمعاء وسط قاعدي، وفيها يتفكك جزيئات مزيج زيت الزيتون والقرنفل وتخرج منه المواد الفعالة، وعلى رأسها المواد المضادة للأكسدة. وهنا دور زيت الزيتون والقرنفل في مقاومة البكتيريا والفيروسات والفطريات.
ويقوم بدورا مميزا في تطهير الأمعاء، وخاصة لمن لديه مشكلة في الديدان المعوية ولمن لديه التهابات في القولون، فنلاحظ أن تلك المادة تعمل كمضاد للالتهابات ومضاد للعدوى البكتيرية والفيروسية والفطرية. أما الطريقة الثانية وهي الأسرع وتكون نتائجها خلال 24 ساعة، وهي تحاميل حبة من القرنفل ممزوجة بزيت الزيتون أو وضع حبة القرنفل في فتحة الشرج. وأفضل طريقة للتعامل مع هذه الحركة البسيطة هو إحضار حبة من القرنفل ونقعه في زيت الزيتون لفترة 3 ساعات قبل الاستخدام، وبعد ذلك استخدامه كتحميلة في فتحة الشرج، والحرص على مكوثه في منطقة القولون لمدة 10 دقائق. وبعد ذلك من الممكن أن تخرج هذا القرنفل مع البراز. ما الذي يحدث عندما تقوم بهذه الحركة البسيطة؟ الديدان بكافة أنواعها تكره الروائح النفاذة، والقرنفل يمتلك رائحة نفاذة تعمل على قتل تلك الديدان، كما أن مركبات زيت الزيتون والقرنفل وعلى رأسها الأليسين وبعض المركبات الفعالة الأخرى تعمل بالفعل على علاج الديدان. وإذا أردت أن تتأكد من أن الديدان لم تعد في معدتك، يمكنك الاعتماد أيضا على تناول عصير البصل. صحيح أن مذاقه لاذع، لكنه سيأتي بنتائج فورية وفعالة، وفي المحصلة يعتبر مزيج القرنفل وزيت الزيتون بالإضافة إلى الثوم أيضا من أكثر المواد الغذائية القاتلة لديدان البطن. وهناك العديد من الوصفات الأخرى التي يمكن استخدامها لهذا الغرض، ومنها القرنفل مع الحليب، فيمكن شرب الحليب المضاف إليه القرنفل بعد غليهما قبل النوم، ويمكن أن تستخدم هذه الوصفة كحقنة شرجية. وكما يعد القرنفل هو نوع من التوابل المستخدمة في الطهي والغنية بالمواد المضادة للأكسدة والفيتامينات والمعادن، واستخدام القرنفل في الطب الصيني والطب الهندي القديم لتعزيز نظام المناعة وتقليل الالتهابات والمساعدة في عملية الهضم وعلاج التهاب وتضخم البروستاتا. ويستخدم زيت الزيتون لقتل الطفيليات وصد الحشرات لاحتوائه على الأوجينول، وهو مبيد جراثيم قوي، بالإضافة إلى الكاريوفيلين الذي له خصائص مضادة للميكروبات. فوائد مزيج القرنفل وزيت الزيتون: وجع الأسنان وآلام الأسنان. يعتقد أن العديد من الفوائد الصحية لمزيج زيت الزيتون والقرنفل ناتجة عن آثاره المسكنة والمضادة للالتهابات والمضادة للبكتيريا، وربما اشتهر كعلاج لآلام الأسنان. في دراسة أجريت عام 2006 على 73 بالغا، وجد الباحثون أن الآلام التي تحتوي على مزيج زيت الزيتون والقرنفل يمكن مقارنته بالبنزوكاين، وهو مخدر موضعي في قدرته على تحسين الألم الناتج عن الحقن في الفم. وكما تساعد الخصائص المضادة للبكتيريا في القرنفل في تقليل بكتيريا الفم التي يمكن أن تؤدي إلى الإصابة بالتهاب اللثة وتجويف الأسنان. داء السكري: هناك الكثير من الأدلة على أن مزيج القرنفل وزيت الزيتون يفيد مرضى السكري، فيعتمد هذا على الأبحاث التي تشير إلى أن مزيج القرنفل وزيت الزيتون يساعد في تقليل نسبة السكر في الدم الجلوكوز قبل وبعد تناول الطعام. وفقا للدراسة التجريبية لعام 2019 تم العثور على انخفاضات كبيرة في مستويات الجلوكوز لدى المتطوعين الأصحاء الذين تناولوا مزيج القرنفل وزيت الزيتون، وبناء على النتائج الواعدة في الدراسات قبل سريرية فيما يتعلق بتأثير هذا المزيج على المساعدة في تنظيم نسبة السكر في الدم. حماية الكبد: يحتوي مزيج القرنفل وزيت الزيتون على كميات عالية من مضادات الأكسدة، والتي قد تكون مثالية لحماية الأعضاء الحيوية من آثار الجذور الحرة وخاصة الكبد. والأيض على المدى الطويل يزيد من إنتاج الجذور الحرة ومظهر الدهون مع تقليل مضادات الأكسدة في الكبد. في مثل هذه الحالات قد تكون مستخلصات القرنفل مكونا مفيدا في مواجهة هذه التأثيرات بخصائصها الواقية من الكبد، ويعمل كمعزز للمناعة. ويحتوي مزيج زيت الزيتون والقرنفل على مركبات تساعد في تحسين جهاز المناعة عن طريق زيادة عدد خلايا الدم البيضاء، وبالتالي تحسين فرط الحساسية المتأخرة. علاج الصداع: يمكن تقليل الصداع باستخدام مزيج القرنفل وزيت الزيتون، وذلك بصنع عجينة من عدد قليل من براعم القرنفل وزيت الزيتون، واخلطه مع رشة ملح صخري، وأضف هذا إلى كوب من الحليب. يقلل هذا المزيج من الصداع بسرعة وفعالية عالية. علاج البروستاتا: البروستاتا هي غدة صغيرة للغاية توجد بالجسم حول المثانة، وهي المسؤولة عن إنتاج الحيوانات المنوية للذكور، وعند إصابتها ببعض الأمراض مثل
التهابها أو تضخمها تتعرض البروستاتا إلى التلف وعدم القدرة على أداء وظيفتها بشكل سليم في الجسم، وكما قد يسوء الوضع ويصل بك إلى سرطان البروستاتا. ولكن لا داعي للقلق، فقد أثبتت الدراسات البحثية أن الأشخاص الذين يقومون بتناول الدهون غير المشبعة والتي تعرف باسم الدهون النباتية كزيت الزيتون من الأشياء التي تقلل فرصة الإصابة بسرطان البروستاتا بنسبة 21%. وكما أكدت هذه الدراسة أن إضافة القرنفل إلى زيت الزيتون يعزز من نتائج الوقاية والعلاج بنسبة 65%. طريقة تحضير وصفة القرنفل وزيت الزيتون. المكونات: 5 حبات من القرنفل، كوب ماء ساخن، ملعقتين من زيت الزيتون، ملعقة عسل نحل، جذر زنجبيل طازج 3 سنتيمتر. طريقة التحضير والاستخدام: نقوم بتقطيع الزنجبيل إلى قطع صغيرة، ويتم نقع حبات القرنفل مع الزنجبيل في كوب الماء الساخن وتغطية الكوب جيدا لمدة 10 دقائق، ومن ثم نرفع الغطاء عن الكوب ونصفي منه حبات القرنفل وقطع الزنجبيل، ونمزج ملعقة من زيت الزيتون وملعقة من عسل النحل مع منقوع القرنفل في الماء. يتم شرب المزيج قبل النوم ب30 دقيقة. مشاهدينا الكرام، هذا كان كل ما لدينا اليوم. شكرا لكم على المشاهدة وإلى اللقاء.